بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم هذه المملحة. يجيو مقطنين مفرمجين من الداخل، يجيو أكثر من رائعين. ترافقوهم مع شوربة ولا حريرة رايحين يجيو هايلين. نديرو جنب الفيديو، واللي ماشي مشتركة في القناة تضغط على زر الاشتراك. بعدها نبداو في المقادير وفي طريقة التحضير. هذه العجينة اللي نعتمدها في جميع مملحاتي تجي أكثر من رائعة. عندي كاس من الحليب دافي، 4 كاس من الزيت، عندي ملعقة متوسطة من خميرة الخبز، وعندي ملعقة متوسطة من السكر. نضيف لهم مغرف ولا كاس من الفرينة. نخلطهم جيدا، نخليهم مدة 5 دقائق، ولا بعدها نبدأ نضيف في الفرينة. ضفت الفرينة وضفت نصف ملعقة متوسطة من الملح. بالنسبة للملح ضيفوه مع الفرينة أحسن من أنكم تضيفوه مع الخميرة، باش هكذا تخمر العجينة مليح. العجينة تاعكم ما ديروهاش طرية بزاف، خليوها تكون شوية محكومة باش هكذا الشكل يجي مليح. ضفت لها ملعقة متوسطة من المارغرين، دخلتها فيها جيدا وغطيتها وخليتها حتى تخمر. نجي نوجد الحشو. درت نصف حبة بصلة قطعتها إلى مربعات، ضفت لها كمية من الملح و2 ملاعق من الزيت، ونحطها على نار قليلة ونخليها حتى تذبل. من جهة واحدة أخرى عندي ربع صدر من الدجاج، كنت قطعته إلى مربعات، ضفت له ملح ثوم ومجموعة من التوابل اللي هي فلفل كحل، راس الحانوت، توابل الدجاج، كمون، زنجبيل. نخلطهم جيدا، وبعد ما تطيب لي البصلة نضيف عليها هذاك الدجاج ونخليه حتى يطيب جيدا. نعتذر على صوتي لاني شويه مقريبيه. كي يطيب لي الحشو تاعي نجي نضيف له 2 ملاعق كبار من هذا جبن البيدون اللي كنت خدمته معاكم. الصراحه جاء اكثر من هايل. انا ملي دخل رمضان وانا نستعمل فيه، وكل ما يخلص لي نزيد نخدم. وجبت ايضا كميه من الجبن المبشور، ربيته في سكرفاج. نخلط المقادير جيدا. هذا الحشو يجي مفرمج، يجي رائع. ثم تحبوا تزكيو الحشو تاعكم بحبة بطاطا مقلية مقطعة إلى مربعات، نتوما أحرار. نخلي الحشو تاعي يبرد ونرجع للعجينة تاعي. هنايا بعد ما خمرت نجي نخرج لها هذاك الخمور كما شفتوا بهذه الطريقة، ونقسمها إلى 3 قطع. هذه الكمية تخرج لكم 3 خبزات يعني كبار ما شاء الله، راح تخرج لكم كمية مليحة. نغطيهم ونخليهم يستراحوا حوالي مدة 5 دقائق. بعدها باش نبداو نطرحوا فيهم باستعمال الحلال. هيا بعد ما فاتت عليهم 5 دقائق، رشيت سطح العمل تاعي بشويه فرينه، ونجي نفتح العجينه تاعي على شكل مستطيل. ديروها تكون شويه رقيقه، يعني ما تخشنوهاش بزاف. كما قلت لكم هذه العجينه تخرج اكثر من رائعه. اعتمدوها في مملحاتكم واكيد رايحه تعجبكم. جبت هنا البلاطو تاعي، كنت رشيته بشويه فرينه، ونحط العجينه تاعي بهذا الشكل. نص نحطوه في البلاطو ونص خليوه خارج، باش من بعد كي نغلقوها تجينا سهله. ضفت كميه من لاصوص طوماط. هاد لاصوص طوماط راح تزيد الساندويتشات تاعنا بنه على بنه ويجيو مشمخين، ما يجيوش ناشفين. بعدها نضيف كميه من الحشو. ضيفوا كميه تكون مليحه باش هكذا المملحه تاعكم يجيو معمرين ويجيو مفرمجين كما قلت لكم. نمشيها على كامل السطح. بعدها نضيف كمية من الجبن المبشور. هذا المملحة كل ما نضيفوا لها الأجبان كل ما راح تجي أكثر من رائعة. بالنسبة لطريقة الغلق تولهوا معايا كيفاش راني نغلق فيها. جبت هذاك الطرف دخلته للداخل، وهذا الطرف الثاني نغطي به العجينة وندخله تحت العجينة باش هكذا الشكل تاعي يجي متقون، وشكل المملحة تاعي يعني يجي باهي. يعني كي تخدموا حاجه اتقنوها باش هكذا تتحصلوا على نتيجه مليحه. راني دورت لكم البلاطو باش تشوفوا الطريقه اللي غلقت بها. نحي لها الجوانب بهذا الشكل، وباستعمال الاصبع فقط راح نضغط عليها باش نغلقها وما يخرج ليش هذاك الحشو. كنت خدمت الخبزه الثانيه بنفس الطريقه. باستعمال لاكوبات نجي نقسم العجينه تاعي، يعني اقسموها حتى الجزء الفوقاني يتقسم، يعني ماشي تتراصيو برك. جبت كمية من البيض، وندهن المملحة تاعي جيدا.
دهنوا جميع الأطراف باش هكذا تتحصلوا على وجه يكون باهي ويجي يطيب أحمر. كل مثلث نجي نحط فيه حبة من الزيتون الأسود. بالنسبة للتزيين يبقى اختياري، زينوا بواش حبيتوا. تحبوا ديروا زيتون أخضر نتوما أحرار، تحبوا تستغناو عليه أيضا نتوما أحرار. وراح نضيف لها كمية من الجلجلانية والسينوج. درت هكذا يعني جهة بجهة، جهة درت لها سينوج وجهة درت لها جلجلانية. هنا كنت سخنت الفرن تاعي على 180 درجة مئوية. بالنسبة لهذه المملحة خليوها تخمر مدة 10 دقائق بعدها باش تدخلوها الطيب، لأنها كل ما تخمر كل ما العجينة تاعكم تجي خفيفة. شوفوا هنايا بعد ما طابت لي ودات لي هذا اللون الأحمر الشباب، جات الصراحة أكثر من رائعة، بنينة وشكلها راقي. رايحة تحمر لكم وجوهكم سواء مع أفراد عائلتكم ولا كي يجيوكم ضياف. هنا يعني هي مازالت سخونة وأنا قسمت لكم طرف باش تشوفوه، ثم خليوها شوية تبرد بعدها باش تقسموها، باش هكذا هذاك الجبن اللي درتوه ما يصيح لكمش على الجوانب. اكيد راح نفتح معكم الحبه من داخل تشوفوها كيفاش جات مفرمجه وبنينه وجات هايله. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذا الوصفه وتجربوها، رايحه تعجبكم بزاف وتعجب افراد العائله تاعكم. وكما شفتوها راهي بمقادير جد اقتصاديه. شوفوا هنا الجبن كيفاش راهو سايح على الجوانب. هنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. ما تبخلوش عليا بهذيك الجام الباهيه تاعكم، وبارطاجيو الوصفه مع الاهل والاصدقاء لتعم الفائده. نلتقي في فيديوهات قادمه ان شاء الله. سلام.